لسه شاري الشنطه دي ب 150 جنيه. طب انت استعجلت ليه؟ كنت استنى العرض. يا عم عرض ايه يا عم؟ ده انا عامل اختها ب 50 جنيه. ايه؟ اختها ب 50. بتهزر. 3 سوست اختها ب طب احلف 50. كده. كل الوانها والله العظيم ب 50 جنيه. بص كده. ايه ده ايه 50 ده ايه جنيه. ده؟ انت الكلام مش ألو. الكلام مش بهزار بقى. 2 3 الناس دي ما عندهاش هزار. 4 5 عندها عروض ضرب نار. 6. يلا انت جايبها بينا. منين الشنطه من دي؟ عند زارا صح. انا كنت استنى العرض يا باشا. وزير الشياكه ملوش منافسين ب 40 جنيه. انت حتى ريحت زارا. 50 50 50 يلا بينا. 50. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ كل ده ب 50؟ دي بقى ب 40. ده انا طلعت من المغفلين. 40 40 الصلاة على النبي. ووتر بروف يا باشا. كبيرة هتشيل معاك حاجات كتير. ينفع احط فيها كتاب؟ مش هيضيع منك أي حاجة. بص كده. عايز جملة كلمني. عايز قطاعي تعالى يوم العرض. عروض راس السنة. أي شنطة ب 40 جنيه. ألوان ما بتخلص. موديلات ما بتخلص. وربنا انت ملك الموديلات. تابع وزير الشياكة عشان عروض راس السنة هتخرب اسكندرية كلها.